Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Voilà mes chers candidats, on se voit aujourd'hui dans cette vidéo au cours de laquelle on va entamer le troisième projet. Yani, on va pas faire l'analyse des sujets parce que لازمنا هنايا نشوفوا le projet هذا 3 واش فيه parce que aussi il est très important et généralement les sujets traités في le baccalauréat toujours يعني واش نقولوا 80% ولا وكل اكزورتاتيف صافي. هنايا راح نشوفوا واش هو يعني هو الاسهل فيهم il n'est pas complexe يعني باين حوايجو باينين mieux que l'argumentatif. هو ثاني يعني في الحقيقة c'est un texte argumentatif. راح نشوفوا راح on va s'arrêter un peu sur le mot ou là sur le projet هذا. C'est quoi l'exhortatif? C'est un type de texte lancé par l'émetteur à des destinataires pour les pousser à agir. C'est un texte argumentatif dans lequel on utilise les arguments pour faire une action ou un changement positif. يعني واش قالك هنايا هذا التكست هذا هو نوع من الانواع تاع النص. il est lancé par l'émetteur يعني الكاتب ولا هذا اللي راهو يهضر في الميساج تاعو il s'adresse يعني راه يوجه الميساج تاعو للناس باش يحثهم على على عمل ايجابي ولا على ان شانجمون بوزيتيف يعني تغيير ايجابي. هو في الحقيقه سي ان تكست argumentatif. c'est un texte argumentatif يعني هو نص حجاجي مي الهدف تاعو ماهوش الاقناع mais il ne vise pas à convaincre mais il vise à faire une action. يعني الهدف تاعو ماهوش اقناع الشخص ولكنه الهدف تاعو هو عمل شيء عمل يعني une action. bon راح نشوفوا واش هما لي كاركتيرستيك تاعو. هو كما قلنا le texte exhortatif c'est interpeller son destinataire dans le but de l'inciter pour un éventuel changement ولا pour un changement positif. واش راح نستعملو كيف راح نعرفوه اسكو هذا argumentatif ولا ماشي؟ دوكا بالعقل نشوفو. هو مع الاخير تلقاو فيها un conseil ولا une obligation ولا une invitation يعني كونساي نصيحة ولا تفرض عليه يقول لازم نديرو هذيك الحاجة ولا une invitation يعني راه يقول للناس ارواحوا معانا باش نديرو حاجة. بون احنا هادو ثاني راح ندير لكم الترجمة نتاعهم. دونك ها ورا الكونساي هو النصيحة خي تعرفوها. لوبليغاسيون يعني فرض تفرض على واحد. لانفيتاسيون يعني تقول الناس ارواحوا يعني باش نديرو حاجه بو فير ان شونجمون. واش هما الحوايج اللي كاين؟ راح نهضروا قبل على لا فيزي كومونيكاتيف تاعو. كي يقول لكم واش هو لا فيزي كومونيكاتيف دو سو تكست راح نقولوا دوني دي زارغومون بور انسيتي ا وتحطوا لاكسيون هذيك يعني donner des arguments pour par exemple la solidarité pour inciter à la solidarité وتحطوا le thème pour inciter à la vie à la paix وتحطوا le thème pour être pour par exemple être contre la violence pour le civisme. هذه هي تحطوا دائما لو تام تاعكم هنايا سينو عندكم نصف نقطه. ومن بعد راح نهضروا على لي تام تريتي. عندنا بزاف لي تام عندنا لي دي تام يونيفرسال يعني في العالم عالميه هيومان سورتو دي تام هيومان انسانيه مواضيع انسانيه كاينين بزاف. واش هما هذو المواضيع الانسانيه؟ كيما لا بي الحريه كيما لا سوليداريتي التضامن كيما لا فيولونس هي العنف par exemple كيما كيما هنا ها التضامن. لا بي هي الحريه. سيفيزم هي كي شغل لو سيفيزم كيما نقولوا واحد يحافظ على الاشياء تاع الوطنيه. هي الوطنيه الله اعلم المهم هكذا في هذا اسمه. par exemple نلقاو بزاف هكذا على l'environnement هو المحيط. l'environnement المحيط تاعنا يعني لا بوليسيون كيفاش نحافظوا عليه كيفاش par exemple نلقاو لا دروغ par exemple
الديلينكونس. لا ديلينكونس هي واسمو الانحراف الخلقي، جوفينيل تاع لي جان، يعني تاع الانحراف الخلقي تاع بريتو تاع واسمو لا ديلينكونس جوفينيل، يعني تاع لي جان. واش هو ثاني؟ ليشيك سكولير. ليشيك سكولير هو الرسوب المدرسي. هادو كامل ديتام نقدروا نلقاوهم في التكست اكزورتاتيف. نروحوا دركا لا سورس تاعنا يا جينيرالمون يكون ميساج تاع اليونسكو، تاع هاد لا لتر هذه تكون في اليونسكو. يعني نقولك جينيرالمون ماشي دائما، مي دائما تلقاو هاد الاخر هذا، تلقاو اليونسكو من تحت. من بعد عندنا لو بلان، نهضروا على لو بلان تاعنا. كاين عندنا اون بارتي اكسبوزيتيف، يعني فيها راح دون لاكيل اون فا دوني دي انفورماسيون سور اون سيتوياسيون نيجاتيف. راح نهضروا دائما ونقولوا باللي هذيك الحاجه، باللي باغ اكزومبل لا بلانيت راهي مناسي بار بليزيور بروبليم. نقولوا باغ اكزومبل باللي كاينه لا فومي دي فواتور وكاين هكذا. نقولوا باغ اكزومبل دائما نقولوا باللي لونفون الي اون تران دو سوفرير. نقولوا باللي لونفون باغ اكزومبل ترافاي مالغري سون اج، يعني نورمالمون يروح للقرايه. المهم تلقاو دائما مشكل. واش تلقاو هنايا؟ تلقاو بزاف لي زادجيكتيف، تلقاو دونجورو، تلقاو بريكير، تلقاو نيجاتيف، تلقاو لي زيكسكريمون، تلقاو كلمات دائما تلقاو هنا فوكابولير بيجوراتيف، يعني سلبي. نهار تكونكم هذه غامضه ما تعرفوش واش هو على واش راهي تهضر، روحوا لهنا باش تفهموا، تروحوا لهنا باش تفهموا على واش راهو يهضر. باسكو هنايا درنا مشكل وهنا نحوسوا على الحل. هنا الحل منا نقدروا نفهموا واش هو المشكل. نروحوا دوكا لا بارتي ارغيومونطاتيف. هذه في لا بارتي ارغيومونطاتيف هذه يعني المرحله الحجاجيه. فيها on va donner des arguments qui montrent que la situation peut s'aggraver ou que l'on peut faire un changement et qu'il y a ou il y a ان اسبوار. يعني هنا راح نقولوا باللي راه عندنا المشكل، واذا خلينا هذاك المشكل راح يتفاقم، ولا راح نقولوا باللي رانا ما كانش عندنا حل واحد اخر صوف هذا الحل. المهم دائما نديروا هذا الارغيومون باش نحسوا باللي لازمنا اكسيون، يعني باللي لازمنا اكسيون. نروحوا لهذه لا بارتي اكزورتاتيف تاع النداء. هنا سواء تكون ديريكت باينه واضحه باللي رانا نهضروا مع ديستيناتير، ولا رانا نهضروا مع الناس، ولا انا نقول لهم باللي لازمنا نكونوا سوليدير، لازمنا نديروا ان شونجمون، لازمنا نديروا لا بي، لازمنا نديروا لا كوبيراسيون، نقولوا ليمو كش ما عندنا بروجي ولا نليمو عليه. ولا باغ اكزومبل راح نقول لهم باللي نقدروا باغ اكزومبل نديباسيو هذه المرحله. هذه هي. ولا يقدر يعطينا كونساي، نصيحه، ولا المهم يقدر يكون النداء هذا موجه ديريكتومون ويقول نو وفو نوفو زيكزورتون، ولا يقدر نورمال ما يجيش نداء باين ونبداو نقولوا الي نو بورون توس فير كيلكو شوز وهكذا. المهم هذه هي. نروحوا دركا لي مويان دو ليكزورتاسيون، وسائل تاع النداء. تلقاو لانفينيتيف، ها بونسي كو كي شغل هو يلعب دور نتاع الامبيراتيف، كي شغل يمد لوردر ولا كونساي ولا كيما هو كيما هذا. الامبيراتيف هذاك اللي يتكونجوغا مع ثلاثه تاع مع فو مع نو مع تو. هذا هو واللي اكسبريم. راني حنديرو في حصه كامله اكسبريم باغ اكزومبل لو كونساي ولا باغ اكزومبل لوردر. ولا عندنا لي فيرب دو موداليتي كاينين بزاف، بصح هذو هما يعني لي بلوز يوتيليزي: devoir, pouvoir, falloir. وعندنا الاخرين ثاني كيما باغ اكزومبل vouloir، وكاينين واحد اخرين. دونك لي فيرب بيرفورماتيف نزيدو الاس هنايا. عندنا باغ اكزومبل لي فيرب بيرفورماتيف هادو ناديو بهم ولا نطلبوا بهم. بريي كيما بريي يتوسل، انفيتي ولا غرانسيتا كيما نقولوا انفيتي كالكا، يعني يقول له يناديه ولا هكذا. يعني درتهم هادو لي فيرب دوك نشوفوهم. ابلي، دوموندي،
هنايا عندنا شون ليكسيكال تلقاو بزاف الكلام الشون ليكسيكال تاع لا سوليداريتي وتاع لونيون تاع لامور وتاع الحب وتاع هاورا اونير اميتيي سونتريدي ريلاسيون امور، هذو كامل تلقاوهم في ليكزورطاسيون. هاورا ندير لكم صداقه. اونير يعني توحد، ماشي مرضى التوحد، يتوحدوا. سونتريدي كيف كيما اونير. ريلاسيون علاقه. امور الحب. هذا وكل تلقاوهم في تكست اكزورتاتيف. وعندنا شون ليكسيكال دو لا بي لا ليبرتي لوتونومي. وعندنا شون ليكسيكال بيجوراتيف تلقاوه هذا مع الاول، تلقاوه مع الاول دونجورو ديزاغريابل. وتلقاو ميليوراتيف تلقاوه مع الاخير نو بوفون فير هكذا حاجه مليحه. ما عنديش بلاصه وين نكتبها برك. المهم بيجوراتيف وميليوراتيف مع الاخير، ميليوراتيف مع الاخير. انا ان شاء الله كنت جي بو vous aider à comprendre mieux هذا لو بروجي هذا. il est toujours présent في لي بكالوريا. alors واش نقول لكم، راجعوه مليح و prenez soin de vous. سلام.